هذا الشخص هو أكبر سارق ومحتل عرفتها الجزائر في العصر الحديث. يعني بعد ما خير يوم 14 فيفري اللي كان بالمناسبة يوم يحتفلوا به كل سنة هذوك الناس اللي عندهم فرط في إفراز التستوستيرون، ونجح في أنه يوجه الرأي العام في الجزائر حول الحملة تاعه بعيدا عن الخرطة اللي كان يصرف هذا اليوم. نجح أيضا في سرقة قلوب الناس طبعا اللي راهي تتهافت عليه وتتبنى في الحملة تاعه. يعني بعد ما نجح في حملة غرس مليون شجرة في يوم 25 أكتوبر من السنة الماضية، تبنى السيد الوزير حملة 5 مليون شجرة في يوم 14 فيفري، وهذا الشيء اللي نحيوه عليه. وإحنا على بالنا بأن الشجرة ولا حملة التشجير راح تعاون بزاف في الاقتصاد الوطني، هذا من خلال المحافظة على منسوب المياه في التربة وفي الأرض، وأيضا التماسك تاع التربة ومنع التصحر، وتحفيز الغيث على التساقط. وهذا الشيء كامل تقريبا راه معروف عند جميع الناس. وايضا راح يحفز الاقتصاد من خلال كل المنتجات اللي تجي من عند الشجره. على سبيل المثال اللوح اللي يستخدم في الاثاث، الزيوت والنباتات وغيرها. وهذا الشيء راح يخلق مناصب شغل ويؤدي الى اخضرار الارض، ويعطي جانب جمالي ايضا للولايات وللمدن والارياف وغيرها من المناطق في الجزائر. وحنا لا نزكي على الله احدا، ولكن السي فؤاد تاع الجزائر الخضراء بارك الله فيه وراه مشرف الجزائر، والله يجعل كل هذا في ميزان حسناته، والله يوفقنا لفعل الخير.